الحمد لله، الحمد لله. والله ماذا بينا الحوت كيما هكا، واحد au moins 60 mille، 50 mille، واحد au moins يشري كيلو، يشري. ولد عمي تهود la Bastille دروك يقلعوا لك اللحم، والله غير قلعوا لك اللحم. انا البارح سمعت هذه المبادره، سمعتها في ال poste، la dernière fois شفتها في Alger، داروها في واحد السوق. البارح كنت مريح نسمع فيها في ال poste. البارح العشية جيت، قالوا لي الصباح، راني اليوم بكرت عليهم. كما في هاد les prix ولا le citoyen؟ الحمد لله، الحمد لله. واحد انسان خدام شهر مسكين، au moins خطره في السيمانة يشري كيلو تاع حوت، plus ou moins يوكل وليداته الحوت يوكل. راك شوف المرض اللي راه كاين، ما كان لا فيتامين لا غير الدجاج، قتلنا الدجاج. كنسقسوك، انت ما كليتش الحوت؟ عندي شحال ما كليتش الحوت. واه، ça fait bien longtemps، plus de 2 mois ما كليتش الحوت، والله لا plus de deux. كنت نشري واحد الوقت، كنت نشري surgelé، كان ال rouget هذاك ال merlan كنا نخيرو، كان ال rouget كان يدير 60 mille، رجع ب 130 mille surgelé ال merlan. الحمد لله. ماذا بينا تعمم كاع في البلاد كاع او partout، وين ما تدور تلقاه ان شاء الله في السواق. علاش لا؟